وينه؟ هاي سرقوا السلكلة. هاي سرقوا راح هذا كرتون. اللي صار معنا ان لقينا الناس بتلم طحين من عوام، فتوجهنا لهذا المكان، لقينا هناك المساعدات الانسانيه مقدسه في هذا المكان، هناك الجهات المعنيه بالتوزيع هي لم تطلب هوايه ولا شيء، تطلب ان المواطن بياخذ الكرتونه يعني هنا نوعا ما تحل هذه الازمه في الكرتون، يعني الكرتون فيها طحين، فيها عباره عن معلبات، هذا الشيء احنا اكثر من 80 من مطلق المعابر، طلب منا مشاعر كثيره. العلامه بتاعت الغار. ايش هذا المرتبه؟ صلصه صور هذه. مين اللي استلمها؟ والله زي ما قلت لك تحطوه. ايوه بنوب عينوهم منهم 20.